دونك تنحي هذا، ديمونطي هذا تنحيه. هذا مازال ما حبش يتنحى، طلع شويه الديكار بصح مازال ما حبش يتنحى. تفتح لي بولون هادو، زيد تفتح بولون هذا، طلعو شويه، طلعو غير شويه هكذا. كي طلعو هكذا وريهم لنا كاين لي كروشي، 4 كروشي، واحد هنا واحد هنا واحد هنا واحد هنا، باش ما تكسرش لي كروشي، باش ما تكسرش لي كروشي. اروحي من في من هنا، طلع شويه هكذا وضرب، ضرب هاي، طلع شويه فوالا. ديرلي شويه الكاميرا، راكي بعدي شويه الكاميرا فوالا. هام لي كروشي اللي درتكم عليهم، هام لي 1 2 3 4. هام لك الحفاري تاعهم هنا، خليهم هنا 1 2 3 4. اللي ما يعرفش يخرج لي كروشي بهذه الطريقه اللي وريت لكم راح يكسر، يا اما يكسر هادوما هنايا. هنا سي لوان ماش كيتش يكسرهم باسكو صحاح دايرينهم شغل بيلي اون بلاستيك من اللور، بصح المشكل راح يكسر هنايا السنان هادوما. وريهم هنا السنان راح يكسر السنان هادو، وهاد السنان سي تري تري امبورطون، حافظوا عليهم كي تبدلوا لي بيس. دونك السويتش هذا ما حبش يتنحى، بروبليم مشكل. صح على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله. ما تنساش جام ابوني بارطاجي فضلا وليس امرا من اجل تشجيعنا. فوالا هاوليك لو سويتش يفي 35000، زادولو 5000. دونك صافي عامين شريتو 30000، اليوم شريتو 35000. عندو لو مارون هذا سي لاكسي برينسيبال، هذا هو البرينسيبال، هذا اللي يدخل الكورون لا مينوتري، هذا اللي يدخل الكورون التايمر، هذا اللي يدخل الكورون. وكاين هدايا لو بون وين يعقب التريسيتي، بلي يعقبها من البورن للبورن، هذا اللي راهو مشانتي. وكاين زوج هادو يروحوا لو كوندونساتور، هادو هما اللي يقلبوا لو كورون في السويتش. قبل ما تبلاصي لو سويتش تاعك كي تشريه جربوا شوفوا اللي يمشي فيه خلل، بالك يقدر يكون فيه خلل. دونك دوروا هكذا كما راكم تشوفوا. اسمع معايا، اسمع. Donc il s'agit d'un système mécanique يشبه l'horloge، في لي بينيون تاعو يشبهوا l'horloge، يقلب لي بولاريتي. لو تايمر هو المسؤول على قلب الدوران على عقارب الساعة وعلى عكس عقارب الساعة. إذا كي تسمع تاك تاك صافي دير أو يمشي كوريكتومون. دونك كي تنحيه سودي بالفيل. النصيحة اللي أودي أن أقدمها لكم وهي الخيط ديرو نقصلو شوية، ما ديروش طويل بزاف. باسكو علاش؟ روحو معايا نفهمكم. باسكو الخيط إلا درتو طويل تاع التايمر ومن بعد كي ديرو طويل تبعتو لهنايا يدخل داخل، كي يدخل داخل لهنايا باسكو هذا سي لاكين هادي يعقب فيها الالكتريسيتي تعقب فيها. دونك الا درتو طويل وزدت طبعت الخيط لداخل اتونسيون، باسكو ما تنساش باللي لتحت المحرك كاين دي بارتي موبيل اللي هي المحرك اللي موبيل دون لو دوبل سونس، لو ريفرواديسور الرياشه تاعو الي موبيل، لا كروا اي la poulie de moteur elle est mobile aussi.
ولا بولي نتاع لا توربين الي موبيل. دونك عطاولك 45 سنتيمتر تاع باش تفتح الكاش تخرج كش ما عندك خدمه في الموتور، باش بور اون ميابيليتي صدير باش الخدمه تاعك تكون مانيابل تقدر تخدم. عطاولك 45 سنتيمتر فيها الكفايه. هذيك 45 سنتيمتر رابطينها وشانتينها، تقدر انت كي تحب تخدم تحلها وتعاود تغلقها. لازم تغلقها، ضروري جدا تغلقها، باسكو تخلي الخيط يتريني داخل الموتور. كاين دي بارتي موبيل يقدروا يقطعوا لك لي كاب، دونك الخيط زياده الي ديكونسيي. كذلك تبعوا معايا هنايا لي فيل تاع لو تايمر ما عندهم ان سونس منين يجوا، سيتادير يجوا من هنايا، يجوا من هذه الجهه اللي فيه، ما يجوش منا، باسكو منا المصنع الانجينيور اللي خدم الاله منا قريب للماء، ما دارلكش لي سورتي تاع لي فيل، ما دارهملكش من هذه الجهه. لي سورتي تاع لي فيل يجوا من هنا، يحب يقول باردون معديره، يحب يقول هذا يجي هكذا، ما يجيش اون لونفير، باسكو الا درتو اون لونفير اولا لو مينوطاج راك رايح تغلط في لو مينوطاج، تولي تخدم هذه اون لونفير، تولي شعلك افون وانت تخدمها ديماريها، نو سي فو. وثانيك لو غرون ريسك راني قلت لكم علماش، باردون جي ميكسكوز، على لي فيل دارهم بعاد على الماء قدر المستطاع، باسكو راك تتعامل مع آلة تمشي مع الكهرباء والماء، وعلى بالكم باللي الكهرباء والماء هو الخطر الكبير جدا جدا جدا. دونك قراو هاد الناس هادوما لي زانجينيور، قراو على هاد الباب هذا من باب الخطر، وداروا دائما لي فيل ايلواني، لي فيل بعد لي فيل على الماء بلوتو بوسيبل، لو بلو لون بوسيبل، باردون عفوا، بعد على لي كابل على الماء لو بلو لون بوسيبل باش ما يوقعش مشكل تاع التكهرب. اتوتالور دونك نحيب الواحد واش بدي انا، حنا نقصلو دوك نقصلو نديرو من هنا على حسب لي سودور، على حسب لي سودور هادوما، على حسب لي سودور هادو نقصلو باسكو راه طويل بزاف. قلت لكم طويل ماشي مليح تزيد تبعتو منا ومن بعد من تحت راح الخيط راح يخرج، يقدر يتلاقى مع لي بولي تاع الموتور ولي بولي تاع لا توربين. ايفيتي دير الخيط سوا سوا، كي تكمل تسودي الخيط عندنا عمليه واحده اخرى اللي هي نلصقوا لي كابل هادو على دو شارتيطون، نسوديوهم وندير لهم شارتيطون. في هذه العمليه نسحقوا باردون ما عنديش بزاف امكانيات باش نخدم معديره، راني قلقتكم شويه. بون نسحقوا ان فاغ سودي هاوليك، نسحقوا لو ديكابون، تايمر جديد، pince, peut-être on aura besoin, je pense pas, non, quelques outillages, non, خليهم هنا on sait jamais، خليهم هنايا. timer, l'étain, le décapant. Donc تخصنا une éponge mouillée. Donc راح نجيب une éponge mouillée. À tout à l'heure. صحيتو. ما تكوبيش باسكو راح نلصق فيديوهات مع هادوما. ما تكوبيش باسكو الفيديو مازال طويل. À tout à l'heure. صحيتو. وكذلك نسحقوا في هذه العملية لو شارتيطون. Très indispensable d'avoir le شارتيطون. Bon. درنا لهم لي طاماج، on a étamé les fils. كي تدير لي طاماج تيطامي لي فيل، وكي تسودي لي فيل c'est très indispensable d'avoir un chiffon mouillé ومسح ونحي لي ريزيدوال نتاع لو ديكابون، باسكو على بالك لي ريزيدوال تاع لو ديكابون une goutte تهبط كي تسودي تهبط لا غوت هذيك تاع لو ديكابون. C'est une oxydation. Elle attaque beaucoup
elle gère même l'opération de mettre le charteton. Donc, il est préférable après l'étamage, qui dire l'étamage, نحي لي ريزيدوال تاع لو ديكابون ما تخليهش. هكذا لي بروفيسيونيل يسوديو كيما راكم تشوفوا. هاوليك ان شيفون مويي متمخ، شيفونه متمخه، ونقي نحي لاكوت هذيك اللي تهبط تاع لو ديكابون نحيها ما تخليهاش باش تخرج لك سوداج، يخرج لك سوداج دورابل، ستادير ما يرشا ما حتى حاجه. باسكو على بالك لو ديكابون سي ان برودوي شيميك خادمينو فيه لي سبريتسال، فيه مواد اكله تاكل. علاش يقولوا له ديكابون؟ يديكاب ينحي لوكسيداسيون. دونك بور نو با اتاكي كي تخلص لوبيراسيون désoxydé, il faut le nettoyer. C'est comme ça qu'ils travaillent les professionnels. A tout à l'heure. صحيح. عاد لو ديرني فيل. دونك ممكن نكملو نديرو ليسي ومن بعد باش نديرو لو شارتيتون. كما قلت لكم نحو الاكسده، نيطوي لابان تاع لو فير، نيطويها في ليبونج موي، ليبونج متمخ نيطويها، نحطها في لو سوكل تاعها، نحي لابريز، نحي لوكسيداسيون بشيفونه متمخه، الاكسده تاع لي ريزيدوال تاع الفلو. ضروري جدا تنحي هاد الاكسده، ما تخليهاش باسكو الا خليتها ما يخرجلكش تري بون سوداج بروفيسيونيل. دوك ما قاعد غير نسيو التايمر تاعنا هذا نسيوه، والحيطه والحذر، باسكو ما تنساوش بلي دوك مازالت عندنا عمليه نتاع لو شاتيطون، لازم دي فيل سودي كامل يتخباو افيك بريكوسيون، ما لازمش الماء يلحق لهم ابدا. ما تصرا فويتي هنايا تيو يتنقطع يعوم الماء هنا، ما لازمش الماء يلحق. دونك يفو بيان ماتر لو شاتيطون تري بيان. بعد هذا الواني هذا نجيب لابريز نسيو التايمر هذا. دونك ما كان والو داخل الآلة، ما كان والو، شاعل. ومن بعد باش دير لابريز او شاعل. بسم الله على بركة الله، بسم الله بسم الله بسم الله. وريهم داخل لا توربين. خليه تري بيان. دونك لو تايمر او يمشي كوريكتومون، او يمشي تري بيان. كي دير ليسي اروح هنا، كي دير ليسي بالك لي زونفون ما يدوروش قدامك، لي زونفون الحيوان الاليفه حتى واحد ما يدور قدامك لي زيزي، باسكو لي في راهم عريانين. على بالك بلي هدايا هنايا كاينه 220. اتونسيون حيطه والحذر كاينه 220 فولت. حتى الموتور جبار بي راه بدا يعيا لي الموتور، جبار بي عندي مشكل في الموتور والله اعلم. جبار بي حتى الموتور بدا. الا بدات الموتور نزيد لكم دوطر فيديو على كيفاش تبدل الموتور. جام ابوني بارطاجي فضلا وليس امرا، من اجل تشجيعنا. سلام، على بروشين.